مساكم الله بالخير، كيف حالكم كلكم؟ طبعا اليوم نبي نتكلم عن شخصية في هالحلقة تقدر تقول بحث عن المعرفة، بحث عن الحقيقة، طلع من أرض قومه إلى أرض أعدائهم، عاش يبغى يعرف فانتقل به زمانه وبحث عن هالمعرفة إلى أن استقر في جزيرة العرب وصار سابق أمته كلها، الأمة الفارسية، إلى الجنة. سلمان الفارسي من رجل أو من ولد كان يوقد نار الفرس وقائم عليها، مستحيل نار المجوسية تطفي عنده، إلى رجل مخطط في أحد معارك المسلمين. شيء عظيم يا أخي هالإنسان. وش قصته؟ سلمان الفارسي يقول كنت أنا في قرية جيان انولدت فيها، أبوي طبعا قرية جيان هذه في أرض الفرس. يقول فأبوي كان قائم على هالقرية، أو بما يقولون الفرس عنه دهقان القرية، كبيرة ورئيسها. يقولوا كانت عندنا ضياع وعندنا مزارع وعندنا خير، وكانوا إخواني كثير وأنا أحبهم عند أبوي. أنا أبوي ما يسمع فيني في الحياة، يحبني نون عيونها. يقول فاللي حصل إني اجتهدت في دين الفرس وأنا شباب، اجتهدت لين خلوني أنا المسؤول عن النار، لا تطفي، أنا اللي أوقدها ليل نهار، يعني قائم عليها. يقول فجاء يوم من الأيام قال أبوي يا سلمان، انشغل عن أحد الضياع، قال لي يا سلمان رح للضيعة الفلانية وشوف وش مسوين وجيب الغلة منهم. يقول فطلعت من عنده. يقول وأنا في الطريق مريت كنيسة فيها نصارى يتعبدون. يقول فالفضول اللي فيني خلاني أوقف أشوف الكنيسة دي وش فيها، المبنى الغريب علي، أنا مجوسي والنار عندنا ربنا اللي نعبده. يقول فدخلت في الكنيسة فوقفت ونظرت اللي أعجبني ترتيبهم وأصواتهم في الكنيسة وعبادتهم مختلفة. يقول فسألت وش ذي؟ قالوا هذه النصرانية. يقول فجلست معهم لين غربت الشمس، نسيت الضيعة، نسيت اللي وصاني فيه أبوي، أمس الليل علي ورجعت لأبوي. يقول فقال لي وش صار في الضيعة؟ قلت والله ما رحت للضيعة. قال كيف؟ قلت أنا اليوم وأنا رايح في طريقي مريت على مبنى طلع كنيسة، جلست فيه، دخلت عندهم وجلست معهم وتفرجت فيهم. هو يكلم أبوه. يقول فأعجبني اللي جالسين يسوونه. قال أبوه يا ولدي الدين هذا ما في خير، الخير في دين أجدادك، ولا عاد تروح عن أبوك للأماكن ذيك. يقول فسكت. يقول فبديت أتناقش أنا أبوي عن وضع النصارى أحسن منا، يعني في شيء خفي عندهم يعبدونه، إحنا نعبد أن نارا أنا شبه لا تطفي. يقول فأبوي خاف من الشيء هذا، إنه أفكارك بدأ في غزو فكري عندك، أنت في أفكار دخيلة علينا. يقول فسجنني، قيدني. يقول فراسلت النصارى اللي في الكنيسة إنه دينكم هذا وينه؟ قالوا في الشام. قلت أي قافلة تبي تروح للشام من عندكم تكفون بلغوني، علموني أنا أبى الحق. يقول قالوا طيب. يقول فجاء يوم من الأيام وأرسلوا لي ترى القافلة بتطلع للشام. يقول فقلت معكم. يقول فاحتلت على القيد اللي أنا فيه، يعني حاولت أفكه وفكيته وطلعت معهم. فطلع من دائرة الفرس بحث عن هالحقيقة، وين مصدر الدين؟ الشام، أنا أبغى الشام. يقول فطلعت ورحت في أرض الروم معهم. فأول ما نزلنا للشام قلت وين أفضل واحد تأخذوا منه النصرانية، أنا أبي أخدمه بتعلم منه. قالوا الأسقف. طبعا الأسقف هذا زي مراتب في النصرانية، القسيس والأسقف أكبر من القسيس، الأسقف إلين يصلون البابا. يقول فقلت وينه؟ قالوا هذاك هو الأسقف فلان. يقول فجلست معه وخدمته، إلا رجال كريه بغيض يحب المال ويأمر الناس بالصدقة، وهو أخبث خلق الله يأخذها ويجمعها، ما فيه ما يعطي. يقول فجلست أنا وياه على فترة من الفترات وأنا ما هو معجبني، يعني شوف فطرته نظيفة، أنا أعرف أنك أنت تأمر الناس بالصدقة فأنت تأخذها منهم وتعطيها الفقراء، أنت تأخذ الصدقة وتكنزها لنفسك. فأخذ الله نفس الأسقف هذا مات. يقول فبكوه النصارى المحيطين فيه، يعني شيعوه بيدفنونه. يقول قلت يا قوم عندي معلومة بسيطة عن الرجل اللي أنتم تبكون عنه ذا. قالوا وش فيه؟ قلت هذا ترى كان يأمركم بالصدقة ويأكل أموالكم، ورجل يبطن غير اللي يظهره لكم، ورجل خبيث، ورجل. قالوا لا مستحيل، هذا فلان الأسقف. يقول قلت طيب إذا دليتكم على كل أموال الصدقة اللي أخذها منكم، قالوا ورنا خلنا نشوف.
طلعت أنا وياهم للمكان اللي يخبي فيه الصدقة. يقول فلقينا 7 قلال الجرار الكبار مليانة ذهب. يقول فرجعوا قالوا كنا بندفن الأسقف هذا، احنا غلطانين. طلعوه، اصلبوه، ارجموه لأنه خبيث النوايا. يقول فجلسنا مدة، فجابوا أسقف بداله وجلس. فكان من خيرة عباد الله الأسقف الثاني بديل البغيض الأول. يقول فحبيته محبة خاصة، رجل اللي هنا يقول ويطبقه. يقول فأخذت معه مدة وأنا أخدمه وأنا مرتاح نفسيا معه. يقول فيوم جاء يوم وحس إنه بيموت، انسدح الأسقف. يقول خلاص، قلت له يا فلان تعرف يعني أنت من اللي غيرك، خلاص أنا فارسي في أرض الروم وأنت بتموت، فتعرف أحد زيك أروح له؟ قال والله يا ولدي ما أعرف إلا فلان في الموصل، أسقف ثاني هو على نفس الدين اللي أنا عليه. يقول فمات شايبي ذا ودفنوه. يقول أنا شلت أغراضي وطلعت للموصل. يقول فأول ما جيت الموصل دورت اللي وصاني عليه الأسقف اللي مات. يقول فلقيته على ما هو من كلامه لي ورجل وعلى قمة من الأدب والدين. يقول فجلست مع اللي في الموصل هذا من أفضل خلق الله اللي أنا شفتهم. يقول لين جاء بلا خويه اللي جاء الأول الموت. يقول فانسدح. يقول فجيت قلت له يا فلان وصني على رجال مثلك وعلى دينك أروح له. إلى الآن يبحث من الشام إلى الموصل. يقول فقال اسمع يا ولدي، أنا ما أعرف أحد على ديني وعلى دين فلان اللي في الشام إلا رجل في بنصبين مدينة هذا هو الوحيد اللي أنا أقدر أوصيك إنك تروح له. شوف من الشام الموصل نصبين إلى الآن يمشي فوق شمال. يقول فطلعت من عنده بعد ما مات ودفنوه، ركبت النصبين. يقول فجيت ولقيته على ما قالوا لي أخويا الأوائل. يقول كان رجل على قدر من الدين النصراني وعلى معرفة، واللي هنا يقوله مثل ما يحكم على نفسه يحكم على الناس. طبعا الفترة هذه ما كان في إسلام، ما بعد بعث الرسول عليه الصلاة والسلام. الآن هم في النصرانية وسلمان يبحث عن الحق. يقول فأخذت مدة، الرجل اللي بنصبين هذا القسيس يقول أدركته الوفاة بيموت. يقول فجيته قلت له دلني على أحد. قال ما عاد أعرف في الأرض يعني واحد على ديني إلا رجل واحد في عمورية كل ماله يروح شمال جهة القسطنطينية. قلت على الله. يقول فدفنوه. فطلعت عمورية ولقيت رجل زي ما قالوا القساوسة قبل إنه على قدر من الدين. يقول فكنت أحبه محبة على علمه ومعرفته ودينه ونصحه للناس. يقول فأدركته الوفاة. قلت له يا عم علمني وين أروح أنا بعدك. طبعا الأخير اللي في عمورية يقول وأنا كنت عنده سلمان الفارسي، يقول اكتسبت بعض الحلال، صار عندي شويهات وبقر، استرزقت. يقول فجته الوفاة وقلت له وين أروح يا قسيس عمورية من بعدك؟ ترى أنا جاي من الشام إلى الموصل، ومن الموصل من ناصبين، ومن ناصبين جايك الحين، عطني. قال يا ولدي ما عاد في الأرض أحد على ديني أنا وفلان وفلان وفلان، خلاص. لكن يا ولدي بقى أو أطل علينا زمن نبي يظهر من بلاد العرب بدين إبراهيم، يطلع في أرض بين حرتين كثير من النخل فيها وعلاماته واضحة، لا يأكل الصدقة ويأكل الهدية، وبين كتفيه ختم النبوة، فإن استطعت أن تلحق بتلك الأرض فافعل. هذه آخر وصية أقولها لك. إذا أنت تقدر تروح للأرض ذيك اللي بين الحرتين وفيها نخل، ترى النبي بيظهر في الأرض ذيك. يقول فركبت معي شويهات وبقر كسبي اللي أنا كسبته عند عمورية. يقول فطلعت ولقيت قافلة من قبيلة كلب رايح لجزيرة العرب. يقول فقلت خذوني معكم كآمن لي، يعني القافلة كبيرة ومعها فرسان يحمونها، فأنا الحالي ومعي شويهات وبقر، خذوني معكم ولكم بعطيكم من بقراتي حق التوصيل. قالوا خلاص اركب. يقول فيوم جينا بوادي قرى بين الشام وبين المدينة المنورة غدروا فيني وأخذوا حلالي وباعوني على يهودي هناك. يقول فاشتراني اليهودي وخلاص أمر الله صار. يقول فخدمته إلين جاء ولد عم اليهودي اللي بالوادي هذا من بني قريظة اللي في المدينة. شوف سبحان الله، ساق الله له يهودي
من أرض إلى أرض ثانية عشان ياخذ يكمل طريقه. يقول فسير هاليهودي اللي من بني قريظة على ولد عمه اللي أنا أخدمه. يقول فشاف شغلي وترتيبي للأمور فاشتراني من اليهودي الثاني. يعني هو الآن بيطلع من الوادي هذا من عند اليهودي ذا ويروح يخدم عند اليهودي من بني قريظة في المدينة. خلاص هذه غايتك سبحان من سخرها له. يقول فباعني على ولد عمه ورحت أنا وياه. إلى الآن كأن البوادر بادي توضح هذه أرض الحرتين والنخل فيها. يقول وكانوا بني قريظة لهم نخل. يقول فاشتغلت عند هذا اليهودي اللي من بني قريظة في نخلة. فجاء ولد عم اليهودي هذا وهو ثاير من الغضب، قال قاتل الله أبناء قيلة، والله إنهم مجتمعين الآن بقبى على رجل جاهم من مكة يزعم أنه نبي. أبناء قيلة اليوم الأوس والخزرج الأنصار. يقول فأنا كنت في نخلة أشتغل. يقول فكأن الكلام اللي قاله ذا الولد عم تحت زي الصاعقة جت. يقول هذا كلام القسيس الأخير اللي كان بعمورية، بيجي النبي بيطلع في الأرض ذي ترى ما يأكل الصدقة ويأكل الهدية وترى بين كتفيه ختم النبوة. هذه العلامات الحين بدأوا اليهود يتكلمون فيها. يقول فنزلت وقلت له أنت ايش جالس تقول؟ هذه تعتبر من المحرمات اللي يفعلونها الخدم في الفترة ذيك، إنه إذا صاروا سيادك جلوس ما تتكلم معهم بالطريقة ذي، ما تسأل أنت أصلا، أنت تخدم فقط. يقول فأنا مسكت ذا وقلت له أنت ايش جالس تقول؟ عد الكلام علي. يقول فناظر هذا اليهودي لليهودي سيدي، يعني وش سالفته ذا؟ يقول فقام سيدي ذا ولكمني لكمة عن الأدب اللي أنا قليته قدامهم. يقول فصرت يعني ودي أروح أشوف اللي بقبة هذا اجتمعت عليه أبناء قيلة. يقول فجمعت تمر من عندي أبى أختبره زي ما قال لي النصراني اللي بعمورية. يقول فجمعت التمر وطلعت لهم. يقول فجيت والرسول صلى الله عليه وسلم جالس والصحابة حوله. يقول فدخلت على الرسول قلت أنا سمعت أنك جيت وعندك أصحابك وأدري إنه من عناء الرحلة وكذا، وهذه صدقة لك اللي هي التمر اللي أنا جمعته. يقول فأخذ الرسول صلى الله عليه وسلم ونزل في الأرض وقال لأصحابه هلموا اكلوا. يقولوا كف يده. يقول فهذه الأولى إنه ما أكل الصدقة. يقول فجيته للثانية. يقول فتحول من قبة إلى المدينة، دخل المدينة. يقول فجمعت تمر وجيته وهو جالس وسط أصحابه. قلت له أنا المرة الأولى جيتك وقلت صدقة وشفتك ما أكلت، فالمرة هذه هدية. يقول فنزل الرسول التمر عليه الصلاة والسلام وقال لأصحابه هلموا وأكل معهم. يقول في نفسي قلت هذه الثانية باقي الثالثة. يقول فجلست أحتال على الثالثة إلين جيته في يوم من الأيام وهو في بقيع الغرقد. يقول فجيت لهم يوارون أحد أصحابه عليه الصلاة والسلام. يقول هو جالس على الشملتين. يقول فسلمت عليهم. يقول فاستدرت أبي أشوف الثالثة. يقول فأول ما حس فيني نزع الشملة، يعني شفه واضح. يقول فشفت تذكر هو شباب في نار المجوس اللي كان يوقدها وقائم عليها ورحلة شبابه يبحث عنها المعرفة إلين شافها في أرض الحرتين بين الحرتين هذه. يقول فانكببت عليه وبديت أقبله وأبكي إنه هذه نهاية مطافي في الحياة، هذا اللي كنت أبحث عنه وأنا صغير. رحلة من ولد أمير ودهقان في أرض الفرس إلى خادم في أرض الروم إلى عبد في أرض الجزيرة العربية عند اليهود إلين صار هذا هو مع الرسول عليه الصلاة والسلام. يقول فقال الرسول ما خبرك؟ يقول وعلمته بالسالفة كلها، أنا صار لي كذا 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 إلين علموني فيك وأنا هناك وجيت. فهذه سلمان الفارسي أرسلها الله سبحانه وتعالى من أرض الفرس. في يوم جت غزوة الخندق كانت الفكرة هذه دخيلة على العرب، اللي هو احفر خندق، ما قد سووها العرب في حياتهم أبدا. فجاء سلمان الفارسي وكان نصرة إنه المدينة 3 جهات جبال، الجهة الرابعة اقفلها بالخندق، احفروا حفر. حتى أن العرب يوم وقفوا قالوا ما هذه عادة العرب اللي هم بيقاتلون الرسول عليه الصلاة والسلام، جو لقوا الخندق قالوا هذه ما هي عادة عربية. الفكر هذا جاء من أرض ثانية، من أمم ثانية يفكرون في كيف القتال وكيف الحرب. فشف أرسلها الله منه صغير، طاف
الأمم اللي حوله يبحث عنها الحقيقة، حتى أن فايدته جت في معركة الخندق، أو قمة نجاة المسلمين كانت بفكرته هو أنه احفروا الخندق. فهذا سلمان الفارسي رحلة بحثه عن الإسلام طبعا، وهو سابق الفرس إلى الجنة. فكر بس في رحلة سلمان الفارسي ونصرة الإسلام فيه. الحركة اللي نحبها أنا إلين ستوب، استودعكم الله في أمان الله، الحلقة الجاية.